بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. نسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. حديثي معكم في هذه الدقائق اليسيرة تعليقات يسيرة حول سورة قل هو الله أحد. لماذا سميت هذه السورة بسورة الإخلاص؟ لأن من يعتقدها مخلص، ومن يخالفها مشرك. جميع أنواع الشرك اللي وقع فيه الكفار هذه السورة القصيرة العظيمة تنفيها، رغم أنها قصيرة إلا أنها تنفي جميع أنواع الشرك. اللي عبد الصنم، واللي قال لله ولد، واللي جعل لله شريك، واللي جعل لله ند، واللي جعل لله مثيل، كلهم هذه السورة تنفيها. فتعالوا نشوف فضائلها العشرة. هذه السورة لها فضائل عظيمة اعتنى بها الرسول عناية فائقة. كان يقرأها في سنة الفجر وفي سنة المغرب، ويقرأها في الوتر، ويقرأها في ركعتي الطواف، ويقرأها عند النوم. وهذه السورة لها فضائل عظيمة. وقبل ما نذكر أول شيء سبب نزولها اللي هو من فضائلها. الكفار قالوا انسب لنا ربك، أوصف لنا ربك. ثم قال في السؤال الثاني لليهود هل ربك من ذهب، من حديد، من فضة، من أي شيء؟ وممن ورث هذا الملك، ممن ورثه ولمن يورثه. شوف كيف يجهلون الله سبحانه وتعالى، عظمة الله. فجاءت السورة العظيمة هذه تجاوب على هذه الأسئلة كلها. انسب لنا ربك، صف لنا ربك، ممن ورث هل ورثها ممن ورثها قبله ومن يورثها بعده. فجاءت هذه السورة قل هو الله أحد. كل ما بعدها بيان، كل ما بعدها بعد الآية الأولى منها بيان لها. الفضيلة الثانية، الرجل كما في صحيح البخاري من حديث عائشة أن رجل أمرها النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة، وخرج بأصحابه، وكان كل ما قرأ في الصلاة الجهرية قرأ الفاتحة، قرأ سورة بعدها، ثم قرأ معها قل هو الله أحد. وفي الركعة الثانية يقرأ سورة ويقرأ برضه معها قل هو الله أحد. فأنكر عليه أصحابه، فأبى إنه لا يغير هذه الطريقة. فشكوا ذلك للرسول صلى الله عليه وسلم، فقال سلوه لما يفعل ذلك. قال يا رسول الله إني أحبها. قال بحبه إياها أحبها الله. شفت كيف اللي يحب القرآن؟ اللي يحب القرآن هذه علامة على أن الله يحبك. إذا أنت تقرأ القرآن الله مكرمك. إذا أنت لا تتلو القرآن معناه أن الله يهين الإنسان. إذا أحبك أكرمك وجعلك تتلو كتابه، تتلو كلامه ليل نهار. الحديث الثالث هو إمام جامع قباء، كان يفعل نفس فعل هذا الإمام، يقرأ الفاتحة، يقرأ سورة، وقل هو الله أحد بعدها. وفي الركعة الثانية نفس الطريقة. فقالوا له إما أنك تقرأ سورة بعد الفاتحة وتكتفي بها، أو تقرأ قل هو الله أحد. قال لا أغير هذه الطريقة. يقول فكرهوا أن يؤمهم رجل غيره لأنه رجل صالح، فشكوا ذلك للرسول. قال سألوه ليش يفعل ذلك؟ قال يا رسول الله أنا أحبها. قال بحبه إياها أدخلها الله الجنة. بس بهذا. شوف يا جماعة، لا طلع ولا نزل ولا سبح ولا ذكر ولا صلى ولا صام ولا تصدق، حب بس، حب عمل قلبي.
بحبه إياها أدخلها الله الجنة. ما تدري متى يقبل الله منك، وفي نفس الوقت ما تدري متى يسخط الله عليك، فكن على حذر. الحديث الثالث قال: أيعجز أحدكم أن يقرأ بثلث القرآن؟ قالوا: يا رسول الله من يقدر، من يفعل ذلك؟ ثلث القرآن يا جماعة 10 أجزاء، تقرأ 10 أجزاء. قال: إن قل هو الله أحد تعدل ذلك. السورة العظيمة هذه السورة أيضا الخامسة من فضائلها: إن الذي يقرأها بعد كل صلاة 10 مرات يبني الله له بيت في الجنة. الله يبني له بيت في الجنة اللي يقرأها 10 مرات. وهذا الحديث حسنه الألباني. الحديث السادس أن النبي صلى الله عليه وسلم لما قالوا له الحديث السادس اللي يقرأها 10 مرات: من قرأها 10 مرات بعد كل صلاة فمات دخل الجنة، وكان يقرأها إذا دخل البيت. هذا من فضائلها. وهي السورة هذه لما كان الرسول صلى الله عليه وسلم مر على رجل وهو يدعو فيها أسماء الله وصفاته، قال: اللهم إني أسألك بأني أشهد بأنك أنت الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أسألك أن تغفر لي إنك أنت الغفور الرحيم. قال: قد سأل الله باسمه العظيم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. ومن فضائل هذه السورة أيها الكرام أنها تقرأ مع المعوذات. طبعا المعوذات يا جماعة خواتيم القرآن، وخاتمة كل شيء دائما مهمة جدا. شوفوا آخر الليل، آخر رمضان، آخر كل وقت، آخر 10 ذي الحجة فيها يوم عرفة ويوم العيد، هذه آخر كل شيء دائما يكون عظيم. يعني في سورة البقرة مثلا آخر آيتين تقرأها، آخر آيتين تقرأها من قرأها في ليلة كفتاه. قالوا: كفتاه عن قراءة القرآن إذا لم يحصل، كفتاه عن قيام الليل، كفتاه عن كل شر، كفتاه في العقيدة. قال الإمام ابن حجر في التعليق عليها: ولا يمنع أن يجمع الله للإنسان هذه كلها. خاتمة آيتين بس: آمن الرسول بما أنزل إليه تعلمها أولادك، تعلمها زوجتك وأحبابك، فإن اللي يقرأ هذه الآيتين عظيمة. وشوفوا آخر سورة القرآن اللي هي المعوذات. المعوذات: قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، وقل أعوذ برب الناس. العجيب يا جماعة إن فاتحة القرآن طلب الهداية، بعد ما تثني على الله تسأله بمجامع النعم كلها الهداية، اهدنا الصراط المستقيم. لكن أهم شيء أن يكون قلبك حاضر. اللهم يا جماعة شوفوا كيف في الصلاة، أسأل الله أن الله يرحمنا، والله يا جماعة قلوبنا غافلة. اهدنا الصراط المستقيم، يستجيب لك إذا قلبك حاضر، وإذا قلبك ساهي لاهي غافل ما معكش. هذا أول دعاء في القرآن. وآخر دعاء الاستعاذة من الشرور الخمسة: الشر العام والشرور الثلاثة اللي في سورة الفلق، اللي شر الليل وشر الحاسد. وإن شاء الله الأسبوع القادم نتكلم عنها. سورة الفلق مهمة جدا، وشر السحر، ثم خص الشر الخامس اللي هو الشيطان بصورة كاملة. العجيب يا جماعة سبحان الله إنك قبل ما تستعيذ لابد تقرأ قل هو الله أحد، مع أن ما فيها استعاذة. ليش؟ لأن أعظم عمل تتوسل به إلى الله الإخلاص، توحيد. صاف لنا ربك، انعت لنا ربك ممن ورث هذا، ممن ورث ممن قبله، ولمن يورثها لمن بعده.
فجاءت السورة ذي يا جماعة اللي يعتقدها مخلص واللي يخالفها مشرك. فأنت قبل ما تستعيذ لابد تقدم الوسيلة ذي، قل هو الله أحد. قالوا للرسول لماذا تقول يا رسول الله قل، ليش ما تقول الله أحد، ليش؟ قال لي ربي قل فقلت. بعض العتاه كان يقول لا تقول قل ادخل مباشرة الله أحد، بل أدخل قل أعوذ برب الفلق، أعوذ برب الفلق مباشرة. شوف النبي صلى الله عليه وسلم يقول قال لي ربي قل فقلت، قل هو الله أحد. العجيب إنما قال واحد. ليش قال أحد؟ لأن كلمة أحد أعم في النفي. كيف؟ لما تقول ليس في البيت أحد غير لما تقول ليس في البيت واحد، لأن لما تقول واحد ممكن هم اثنين. لما تقول ما في البيت أحد هذا أعم في النفي. قل هو الله أحد، أحد في ذاته. هذا يقولون إيش اللي يشبه من المخلوقات؟ لأنهم كانوا يعبدون أصنام اللي ذهب واللي فضة واللي حديد. هم يقولون أربك هذا ذهب فضة حديد. والله يا جماعة في أحد المشايخ يقول لما ذهب بلاد الكفار رأى صنم بوذا أظن في أمريكا. الصنم هذا صنم كبير من ذهب ويرمون فيه اللوز كذا ويدخلونه مع فمه ويخرج ما أدري كيف يخرج بطريقة كذا ويأكلونه وعلشان يتبركون به. يقولون ذهب صف لنا ربك من ذهب من فضة. ليش يقولون هذا الكلام؟ فالله يقول أحد في ذاته ما في شيء يشبهه، ليس كمثله شيء. أحد في ذاته، في صفاته، في أفعاله، في توحيد الربوبية، في توحيد الألوهية، في أسماء وصفاته، في كل شيء أحد ما في شيء يشبهه. ثم جاء ما بعدها بيان لها. الله الصمد فيها 18 قول. الله الصمد كلها صحيحة زي ما قال ابن تيمية، كلها صحيحة، لكن أشهر قولين فيها القول الأول وهو قول عامة المفسرين: الله الصمد أي الذي لا جوف له، ليس له أحشاء، لأنه لا يأكل ولا يشرب، لا يدخل فيه شيء ولا يخرج منه شيء. وقد جعل الله في خلقه ما يشبه ذلك. الملائكة ما تأكل ولا تشرب، وكذلك أهل الجنة لا يبولون لا يتفلون، يأكلون ويشربون لكن يخرج رشح. فالله سبحانه وتعالى صمد أي الذي لا جوف له، فلا يأكل، لأنهم يقولون وش هذا يأكل إيه؟ لا يأكل لا يشرب، وهذا لكمال غناه سبحانه وتعالى، لأن الذي يأكل ويشرب يجوع ويعطش ويخرج منه لكن الله سبحانه وتعالى ليس فيه شيء من هذا كله، فهو صمد. هذا التفسير الأول. التفسير الآخر هذا يفسر لك زيادة. القول الثاني: هو السيد الذي بلغ الكمال في السؤدد، الذي تصمد وتقصده الخلائق كلها في طلب حوائجها ومطالبها. شوفوا ورد في الحديث السترة، قال إذا صليت للسترة كان الرسول ما يصمدها، يعني ما يصمدها يعني ما يقصدها. فمعنى صمد يعني مقصود، المقصود الذي تقصدها الخلائق، لأنه غني. يسأله من في السماوات ومن في الأرض، كلهم يسألونه، كل يوم هو في شأن. لو أن أولكم وآخركم. فالله سبحانه وتعالى الصمد يعني الغني المقصود الذي لا جوف له، الذي لا يأكل، ليس كمثله شيء. هذا بالنسبة للصمد. بعدها لم يلد ولم يولد. يقول في الحديث بالنسبة نفى الولد قبل الأصل، في أصل وفرع. فالأصل معروف أنها الأب والأم، والفرع الولد والصاحبة. لا ولد لا صاحبة لا أصل لا فرع، كلها. لأن الذي يولد سيموت
الذي يولد سيموت، واللي يموت يورث. والله هم يقولون ممن ورثها من قبله ولمن يورثها. هم يحسبون ويكيسون على البشر، يكيسون على أنفسهم. فالله سبحانه وتعالى غني قائم بذاته، قائم مقيم لغيره. كل المخلوقات حتى العرش غني عنه، وهو المقيم لكل شيء سبحانه وتعالى. إذن لم يلد. في صورة في القرآن قال لم يتخذ ولد، هذا نفى التبني ونفى الولد أصلا. ليش؟ قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه، هو الغني، لا ما في السماوات ما في الأرض، كل شيء له، وليش يتخذ ولد؟ فهو سبحانه وتعالى ليس له لا أصلا ولا فرعا، لم يلد ولم يولد، آخر شيء ولم يكن له كفوا أحد، لا مثيل لا ند لا شريك. وأنا أذكر يا جماعة قبل أيام وقفت على مشهد مقطع لرجل من الفرق الضالة تاب. قالوا إيش سبب توبتك؟ قال كل يوم نشرك بالله، كل يوم نشرك بالله، نجعل لله ند. حتى يقول إحنا عجم، إحنا من بلاد العجم، وتعرفون الإنسان العجمي غالباً إذا طلع فيهم رجل عالم من حيث ما هب ذره، ويتبعونه في كل صغيرة وكبيرة. وسبحان الله أيها الكرام، قال كان يقول عن نفسه، هذا اللي نشرك كل يوم معه، كان يقول عن نفسه إنه نور السماوات والأرض، لا إله إلا الله. شوف المصايب يا جماعة، نور السماوات والأرض. تعال تسمع والله يا جماعة، لما تسمع شوفوا بالنسبة للشرك الصغير أو الشرك الأكبر والأصغر والخفي، أي واحد يقع في أي نوع من أنواع الشرك الثلاثة وما يتوب منها لابد يدخل النار. وعابد يقول لك إنه اللي هم الثلاثة اللي يدخلون النار، اللي هو قارئ القرآن والعالم، طبعا يأخذون حظهم من النار ثم يخرجون. الشرك الأصغر، الشرك الخفي، الرياء. يا أبو فلان وإيش اللي مكانك؟ والله كان بابك مفتوح، كنت تعطي وتذبح وكريم، إيش مكانك ما هو طيب؟ قال ما هي لله، ما هي لله، ضاع. شفتوا كيف الشرك خطير؟ ما دون الشرك يغفر. الشرك أكبر أصغر، الأكبر مخلد، والأصغر والخفي هذا يعذب. نسأل الله العظيم أن يعافينا من الشرك. والله يا جماعة إن أكبر مشكلة تواجهنا في حياتنا الشرك هذا. ولعلمكم الشيخ محمد بن عبد الوهاب عليه رحمة الله كتابه العظيم كتاب التوحيد هذا اللي الأمة مهملته كثير، والله يا جماعة الكتاب هذا باب من حقق التوحيد دخل الجنة. ثم يذكر لك في آخر الكتاب جميع نواقض التوحيد، وأذكر لكم باب من الشرك من أراد بعمله الدنيا، باب من الشرك من أراد بعمله الدنيا. شفتوا كيف الشرك؟ شفتوا الصورة ذي؟ هي من يعتقدها مخلص ومن يخالفها مشرك. وهذه السورة جعلها الرسول تعدل ثلث القرآن لأنها كلها توحيد. وأسأل الله أن يجعلنا من الموحدين، وأسأل الله العظيم إن الله يجعلنا وإياكم من المرحومين ومن المخلصين ومن المقبولين ومن الحامدين الشاكرين. اللهم إنا نعوذ بعزتك وعظمتك وقدرتك من الشرك كله، صغيره وكبيره وخفيه. نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.